صباح النور، صباح الخير خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اش تعاودوا؟ اليوم غادي نمشي لواحد السوق بعيد عليا بساعة ولا ساعة ونص. المهم على الدار، ماشي داك السوق اللي تمشي ليه نهار الاثنين، هذا راه السوق ديال الاربعاء ديال اليوم. المهم حنا عايشين وغاديين، هذه هي الحياة، ما عندنا منين نهربوا ليها. الحمد لله على كل حال. تنخرج تنهرس الروتين ديال الدار وصافي. فين ما كان شي سوق خاصني نبقى تابعاه، احنا غير صابرين والله. شوفوا، ولكن الحمد لله اللي عطاه ربي صحته يحمد ربي ويشكره، حيت الحياة والله حتى صعيبة، ولكن وخاصة ملي نكونوا في الغربة يعني تتكون صعيبة بزاف. ما كاين لا حنين لا رحيم، ما كاينش شكون اللي غيسول فيك. امي وخواتاتي تنسول عليهم في التليفون، تيسولوا مساكن عليا في التليفون تا هما هذا جهد. ايه والله يجيب شي وقت نمشي نشوفهم ان شاء الله ونرجع. هادشي اللي كاين هاد الساعة، ما كاين حتى واحد حيت يلاه الصباح قلت نمشي ما حد شوية الحال مبرد ونرجع، وراه بعيد نيت. جبت نص ديال الطريق وباقي النص. صافي قربت للسوق باش ندخل ليه وجلست نتسارح ونشرب شي ديال الماء، حيت الحرارة عندنا حنا راه الصهد، تقولوا الصيف صهد. ايوا صافي ندخل للسوق، حيت ملي نبقى ندور راه ما تنبقاش نعقل على راسي. السوق دايرينو فواحد البلاصة بحال المحطة فيها الطاكسيات والكيران. المهم هاد الدخلة ديالو حاطين الزيتون هنا، السوق فيه بزاف الزيتون ديال الكحل والخضر. شوف هاد الزيتون شحال صغيور، هذا صغيور، هذا راه بوحدو. هذا راه السوق هنا عامر غير بالزيتون، تيبيعوه رجال ونساء. المشكل كاين الزيتون ولكن ما كايناش الزيت. هذا راه تيتسمى التفاحي، يعني الزيتون ديال التفاحي بحال الشكل ديال التفاح. ومن بعد غادي ندخل للمنطقة ديال الحوايج، هنا تيبيعوا الحوايج الجداد. خاصني ندوز من هنا باش ندور عاوتاني، ولا نمشي طوالي. تنسى نمشي طوالي حسن تنكون ندير هنا. راه باقي الزيتون. هاد السوق راه كبير على هذاك ديال نهار الاثنين، هذا ديال الاربع تيكون كبير كما قلت لكم. دايرينه في محطة، فيه الحوايج، فيه الخضرة، فيه الماعن، فيه كلشي. الشمس. المهم تلفت ما عرفتش منين نبدا، حيت تندوز من هنا تلقى عامر، تندوز من هنا تلقى عامر. جاني بحال السوق ديال اللي عندنا في المغرب، يعني السوق الكبير. شوفوا هادو بحال الشكل ديال الكسكاس، كاين هذا وكاين هذا اللي بليدين. هنا الخضرة، دخلت لبلاصه الخضرة حيت مخلطين وما مرتبينوش. اول مرة غنجي لهاد السوق البنات. شوفوا دايرين 3 كيلو ديال المطيشه بيوز ليرة، و 2 كيلو طوماطيس بيوز ليرة. هنا دايرين الموز بيوز ليرة الكيلو. تتوقفي تيقول لك نهار شنو بغيتي. شوفوا هنا راه تيبيعوا حتى الغرس، تيبيعوا الفريز. دابا اللي بغى يغرس الفريز ها هو. منين غندوز؟ شوف بعجان شحال حاطين منه، حيت الموسم ديال الزيتون. خاصني ندور شوية هكا، راه في العشية تيكون عامر عاوتاني، ولكن. ما عمرني جيت ليه حيت ما كنتش نعرف فين بلاصة تيكون بالضبط. اي سامعه انا راه كاين السوق ديال الاربع، ولكن ما عرفتش. هنا البلوط، جيبوا البلوط المكور. صافي، هاد السوق غنبقى نجي ليه، حسن من ديال نهار الاثنين. نهار الاثنين ما تيكونش عامر بحال هذا. بلاتي ندوز من هنا ندور للسوق. بعد شحال باش يبيع هذا الليمون، ناخذ من عنده ليمون نشوف واش حلو ولا نزيد شوية لقدام وناخذ، حيت الا مشيت حتى بديت تنتقدى صافي ما نقدرش نصور. هذا داير 7 كيلو 100 ليرة، يعني 7 كيلو ب 100 ليره. ندوز وناخذ غير من هذا، تنكون خارجه. باذنجان، باذنجان تيقول هنا بعجان، مطيشه تيقولها بعجان. او ما عرفتش شي كلشي عندهم بعجان بعجان. شوفوا 3 كيلو ديري لهم 100 ليرة، 3 كيلو 100 ليرة. انت خيزو، انت معايا. القرجيت هنا، الحوت حتى هما دايرين الحوت هنا، ولكن راه جديد الحوت هاد السوق. حمصي ما عرفت شحال دايرين ليه هذا، راه تيقولوا حمصي لا نشوفها. طبيله سولتو على منطر، قال لي اللي الكيلو يعني 50 ليرة الكيلو. برتقالي دولمه اللي غناخذ المنطر وناخذ القرجيت. اللي بحال. والمنطر يعني الفطر. ابي ابي يرم يرم. Yarım, evet. Poşet lütfen. هي على التليفون ما شافنيش واش حطها انا. نختار المنطق، اختاريت المنطق والفرجي. المنطق زوين طريق. ناخذ غير كيلو واحدة. كاين هاد الصغير وكاين هاد الكبير. Yarım abi. ما يهمش. شوف على قوجة خديت طرية. Başka? Başka tamam. تمام. جاتني 50 ليرة نص كيلو، حيت الليل البير كيلو، لا ال courgette ولا المنطقة. Mandalina güzel. Abi. 25 kilo mandalina. باغا نمشي لبلاصة الحوايج نشوف شوية ونجي ناخذ خيزو والمندالين ونخرج نمشي في حالاتي بركة. المهم شوف بقيت ندور حتى الظهر، حيت راه السوق كبير. شوف حتى المالح زوين، حط المقيلات وحط هذاك. هادي ديال الطاجين، هادي الطاجين باش ما يتهرس فوق البوطه، زوينة. كاينه هادي الكبيرة. خلاص ما عرفتش اش يديروا. نمشي ندوز لجهة الماء. المهم نشوف شحال بحال تيبيعوا الحوايج هنا، تيبيعوا هادو ملابس الداخلية. هذا حتى الكاميلات كيتباعوا هكا service ثلاثة. شوفوا العلاقة ديالهم، كاينات هادو كيتباعوا هادو في ال market. هادو تيتباع هاد الزيوفة بحال ديال حياتي، هادو نعم بحال ديال حياتي. تيتباع التقاشر ديال الخيط وتتبيع هاد الزيوفة هادو هما اللي فيهم هاد التيشيات هكا. انا ما غاديش نسالي اليوم من هاد السوق. تيباعو الصنادل ديال الميكا، ما منظمش، مخربقين وحاطين شي هنا وشي هنا. المهم غادي ندخل ناخذ الليمون وناخذ خيزو ونمشي. منين غنخرج من نص هذيك البيكالا؟ الله ينعلي الشيطانه فاتحة، دوزي من هنا. ما عرفتش كاينه شي بلاصة هنا. ها شوالها ديال البطاطا، شكون اللي بغات شي شوال هو وديال البصله. هذا تيبيع الدجاج والبيض. هذا الشبت. 1 kilo. Bir kilo. ناخذ كيلو ديال خيزة دايرين ليه 20 ليرة. صافي ناخذ الليمون ونمشي. Tatlı, mandalina. Baba, Tatlı. tadına bak. قال لي قشرة وطوقي داير 7 كيلو Allah ديال bize الزلال. غندي شوفي. خودش ترازي، شاد از جيب خلانه. دابا حريتي حريره هزه 7 كيلو ديال الليمون الجمال والسمن للدار. عرفتوا البنات واش وقع ليا ملي كنت جاية داخله للسوق الطيارة، حيت هنا قريب المطار، تبعني واحد وتنقول له سير عطيني اتساع، يعني تنقول له حاجة yok، ما بغاش نقول له سير عطيني اتساع. هو يا رب خاف ملي غوت عليه، ويلي استغفر الله العظيم. انا باقي كاع ما كنشوف السوق باقا خرجه طويلة. صافي ما ناخذ حتى حاجة اخرى حيت ما عنديش الكروسه. داك الرجل عندي انا معكاز ديال البنات، تنقول شري لي كروسه ما بقاش، خاصني نمشي نشريها لراسي. صافي الحمد لله وصلت الخرجه وحيدوا لي الطريق ندوز. حتى هاد الحوت على الخرجه ديال برا، ما صتو نتوما فين تجمعوا حتى لهنا. هذا تيبيع الدمس والبستق وهذاك السجق ديال الكركاع يموتوا عليه. هذا تيبيع شوال ديال الفلفله الحمراء. والصراحة السوق زوين ولكن ما كاينش كيفاش. شوفوا كما قلت لكم راه في المحطة ها فاش دايرينو، راه الطوبيسات راه الكيران. ولا مشيت نطيح. هاد السيدة مسكينه حاطه اللوز والزبيب. انا في العشية ما تسبيش منين تدوزي، كاع اللي خرج من الخدمة ومن سميتو غايجي. واش حبسو كندوز الله يعطيك السر، زعما راه سمعني. هاد اللاصات الكحلات ديال الفران. شوفوا الكاميلات فين غادي هذيك البرغيته انت وباك ولا جدك في هذا الشيء ديال المكور غيتنفخ لكم المصران بالكاس. حاطين هاد الطابلويات زوينين، حاطين هادي ديال سليمان القانوني. هادي جاتني بحال ديالنا، هادي ديال المغرب، هادي والله الا جاتني بحال ديالنا. أرنوب زوينين. شوفوا تنبين نصور ويجيو الولاد من حدايا حيت هنا المدرسة. تنقول لكم قزلتبا كبيره، هي مدينة كبيره. وهنا école، مدرسه ديال الدراري الصغار. المعرض باقي. حيت منو مناش دزت للسوق. البارح ما كانوش حاطين هادو الزيتون واللوبيا والطحين ديال الذرة او السجق. البارح ما كانش السجق، ها هو السجق يموتوا عليه الاتراك، ها والدبان يقشقش عليه، حتى ديك تيقطع عليه وتيسخن لي بيدق. في العشية ما تيكونش، يكون غير بالنهار. سخفونا 7 كيلو ديال الليمون. ديك النهار لقيت بيج كيلو ب2 ليرة في النهار في البازار ديال الاثنين. دابا لقيت في هاد البازار ديال الاربع يديه كيلو ب2 ليرة. تيشوفها فيا الوليدات وغاديين تيضحكوا. بنت لكم كلو. المهم ما عليناش، حيت انا تنوقف تنتسرح شوية باش نكمل الطريق، حيت راه بعيد والله. ولكن شوف ما كاين ما يدار في الدار، اللهم نخرج للسوق على الاقل. تنقول مشيت لواحد البلاصة شت اكتشفت، باقي راه قزلتبه كبيره، يعني الا بديت نخرج يوميا راه ما نحدهاش، خاصنا غير شي رجلي يكونوا عندي صحاح. وعلى سلامتي توصلت الدار وبقيت نخيط في الزناقي باش نقرب المسافه، ما جيتش من نفس الطريق باش مشيت. عرفتي يقولوا لي البنات واش نتوما بحالي تتمشيو شوية كلكم تتعرقوا؟ يعني انا تنعرق غير من هنا لراس. دابا انا شعري بحال الا غسلته ووجهي كله عرقان، ما عرفتش علاش. ولكن راه الحرارة واحد الحرارة ما نقول لكمش، راه بحال شهر 7. غنوريكم دابا شنو شفت معايا من السوق، مع انا راه قلت لكم غير غنوريكم زعما. راكم نتوما عزازين عليا المتتبعين ديالي، والله الا عزازين عليا. راه كون ما كنتوش نتوما كون دابا راه فاتحة مخربقه متسطه. الحمد لله عندي اصدقاء، عندي صديقات، عندي عائله، الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. وشكرا لكم بزاف بزاف من القلب انكم تتشجعوني وتتعطوني الطاقة الايجابية. ها الليمون اللي جت راه قال لي حلو، قال لي قشرة وذوقي، قلت له خليها ما فيها ما يذوق دابا في السوق. وها المنطقة خاصني ندخلو دابا للثلاجه، حيت هو راه دغيا تيدير مع الحرارة. وخيزو وال courgette، حيت هذا راه وقتو les champignons، وقتهم دابا راه موجودين. خديت هاد البيض حيت ما لقيتش السمر، السمر تيكون في ال market واش داير 100 ليرة 100 ليرة غير هذيك الطاسه. المهم هذا راه داير الا ليرة الكيلو.